اوقف اوقف، شنو انت ابنك شيل ما يجي يستلم الشهادة؟ طالع بكلهن. ابني راسب بالبكالوريا، باش راح اسوي بيه اليوم؟ عمي روح شوف ابنك وين طالع ويا من يمشي. اشرف بعدك واقف يمي. عمي روح روح عقد روح. انا بسام ابوي يلحق رسمت من ثالث متوسط، وابوي يلحقني بالطاوه، عم غير غطي الوجه غطي الوجه. ابوك لاحقك راح يسوي لك رسمه ما حد يعرفك بعد. احمد الرسام ما شفت قلاطه ابني. يابا ابنك انا شفته ودزيته للبيت. يلا هسه العاد راح اروح انتظره بالبيت. زين راح ابوي، يلا خلينا نروح لجماعتي. تعال تعال وقفوا، تعال تعال تعال. هم ذول جماعتك الكساله تمشي وياهم؟ تعال ايش طلعت؟ وانت تعال ايش طلعت؟ ناجح. شوف هذول اللي هوك جماعتك هم نجحوا وانت رسبت. يلا امشي قدامي بعدين حساب وياك.